حكينا على ماتشات ال play-out، نحكيو على البارح اللي صار في طنجة في المغرب والفوز 2-1 المنتخب المغربي على البرازيل. وليد، شنو نجم نقول على الماتش هذا؟ عجبك الماتش ولا انتصار المغرب؟ معناها il enchaîne شنو صار في المونديال؟ بالطبيعة يعجبني، معناها match solide، معناتها rythme عالي برشا من الدقيقة الاولى حتى الدقيقة 90. ما حسيناش الحقيقة فرق ما بين البرازيل وما بين المغرب. ولهنا نعاودوا نقولوا اللي راي المغرب وصلت ال niveau نتاع le très très haut niveau، معناها top level نتاع العالم. تو المغرب demi-finaliste كاس عالم واليوم تربح البرازيل، يعني راهو لازمنا نعرفوا فاش قاعدين نحكي، وتنتصروا برا مقابله وديه، معناها راهو ذوما ما يفاتلكوش خاطر فما classement فيفا وفما ماهيش amoindrie. البرازيل bon au complet، مش au grand complet، ناقصه نيمار اللي هو blessé، لكن تقريبا l'équipe type. رافينيا مش موجود، فريد مش موجود. رافينيا، فريد مش titulaire، رافينيا شوف عندهم المعوضين كي يلعب معناتها. قل البرازيل 80%. اللي كان يلعب رودريغو، يلعب معناتها فينيسيوس جونيور. فينيسيوس، وعندهم معناها اسمه l'attaquant تاع ارسنال مارتينيلي. لا لا، ما لعبش. ما جابرييل خيزوس، يا ربي، معناتها ذاك المهاجم، معناتها هذوما يلعبوا في فريق باش يهز championnat في البريمير ليج وهما معناتها des remplaçants، يعني ما نحكيوش. 80% من l'effectif اللي كان في المونديال. 80% من l'effectif كان في المونديال وكامله. المغرب كيف كيف، والمغرب البارح l'équipe type واضحه. ريت علاش انا ديما نحكي نقول يلزم l'équipe nationale نتاعنا نعرفوا شكونهم les 11 types نتاعنا. هاو المغرب نعرفوهم: سيس، اجيرد، حكيمي، مزراوي، امرابط وناحي. امرابط وناحي، بوفال، النسيري وزياش، معناها هذا l'équipe type. l'équipe d'Algérie كيف كيف. انا ماذا بيا وامنيتي نشوف المنتخب نتاع تونس عنده ossature وعنده اسامي ديما موجوده. مانيش نحكي راهو على الاصابات ولا نحكي. bon، دحمان l'axe. البارح لعبنا مع ليبيا. تو ماتش Coupe du monde بدلنا، في Coupe d'Afrique بدلنا، في اللي قبله بدلنا، ديما احنا شهلاله بدلنا. نحن خلينا نعملوا طلع على التحكيم اللي كان حاضر البارح، التحكيم التونسي بقيادة صادق السالمي، كيفاش كان الاداء نتاعو في قراءة مع خبير التحكيم عادل الزمور. عاد مرحبا بك. اهلا بيك فهمي واهلا بوليد. خويا عادل. عادل، شو نقولوا الطاقم التحكيم الصادق الشعبي التحكيمات في ماتش عالمي؟ انا نبني معناها التعليق والاداء نتاع الحكم على الكلام اللي قاله كازيميرو، اللي قال اصعب ما واجهناه امام المغرب كان حكم المباراه. OK، حط هذه en facteur وخلاها بعد نرجعوا لها. شو صارت في المباراة هذه؟ deux cas vraiment، معناها deux cas، وتاكد يا فهمي وتقف على كلامي من بعد باش تلقى ال cas الاولاني نتاع الهدف نتاع فينيسيوس اللي تمركى اي voilà، اللي تمركى معناها في الدقيقة 23 apparemment. تشوفوا هذايا تقري به معناها الفيفا et tu verras. مو احنا الله غالب ديما عندنا النقص في رواحنا، وديما معناها نشوفوا انه معناها تونسي ما ينجمش يعمل حاجة كبيره، و surtout كما كان يحكي توا وليد، راهو ماهوش ماتش سهل، راهو c'est un grand match، راهو musclé musclé على الاخر، الناس ما تفتلكش راهو في الماتش هذايا. وصادق السالمي كان موجود. شوف معناها في الكره هذه تتذكر زاد بونتو نتاع فرنسا اللي تمركنا في ال Coupe du monde اللي بعد تنحى في التعديلات الجديدة نتاع الفيفا، اللي وقت اللي عند انطلاق الكره، وقت اللي تسنطرت الكره، كان فينيسيوس معناها en position d'hors-jeu، واضحين معناها هوني ما مس الكره، لكن حكيمي مشى بالراس ومس الكره. alors شنو اللي واحنا في القانون الجديد؟ est-ce que الكره جات من عند l'adversaire، فهمني، délibéré والا لا؟ تشوف انت تتذكر معناها يقول الناس كل اللي يتفرج في الماتش، شوف كيفاش حكيمي لك ال détente وتمدت معناها وحاول باش يضرب الكره بالراس، صار له كيما ال défenseur نتاعنا اللي في بونتو نتاع فرنسا، حاول باش يضرب الكره بالراس لكنه خلطت عليها بالسيف في plongeant. و attention، اللي كان ثم حاجة très importante، اللي كان يجري en reculant معناها وضرب الكره بالراس، ما كانش عنده l'opportunité باش ي maîtrise الكره نتاعو وتعدات الكره وكانت ال position d'hors-jeu والفار هوني يتدخل. والفار شكون فيها؟ والفار شكون فيها؟ عند الفار عندي انا. شكون فيها؟ le meilleur اللي موجود، على خاطر كره كيما هذه ينحيها لك الفار اللي هو هيثم جيرات. Il faut le faire, il faut le faire. وهاني قلت لك tu verras d'ici من بعد وتتفرج فيها ال cas هذايا باش تلقى تدرس. اي تدرس. قداش نعطيهم note الاولاد الباع البارح الكل؟ بعد عندك البونتو اللي صار في الدقيقة 78 اللي مركاها عطية الله، plutôt اللي مركاه صابيري. صابيري في 79. mais الكره ضربت في فخذ ملاعبي، ضربت في فخذ ملاعبي نتاع ال 21، وهوني زاد les Brésiliens ils ont protesté، soi-disant ضربت كره بيده، والفار فهمني معناها ورا اللي الكره ضربت في فخذ ملاعبي. Alors نرجع لك كازيميرو اللي بالحق معناها هوني معناها نقول l'entraîneur القديم الجرايه نتاع باجه اللي ما يعرفش القانون، حتى كازيميرو زاد ما يعرفش القانون. هاي باهي. معناها يمشي يقرا على روحه، يجي يقول لك فهمني معناها l'arbitre معناها نحالي بونتو. يلزمهم mise à jour، يلزمهم mise à jour الملاعبيه في العالم والناس الكل. يلزمهم mise à jour. ولكن علاش ديما انت موجود معنا يا عادل؟ باش تعطي ال mise à jour وتعدل الامور الكل. امورهم. انا ريت un arbitrage excellent، un arbitrage بالحق معناها كبير برشا من les arbitres الكل، راهو les assistants، الفار، surtout فهمني هيثم جيرات معناها. ومن بعد نشوف معناها توانسه même des arbitres فهمني اللي معناها يضربوا معناها في صاحبهم، وتوانسه تضرب معناها في صادق، والله سما. ما يهموناش، احنا تعطينا فرحان. التونسي الموجود. ولا ما يهموناش، ce sont des ما نحبش. لا كاو لا رمضان طبعا، لا عادل يعطيك الصحة، عادل يعطيك الصحة، يعطيك الصحة عادل، شكرا ليك، مشكور على التدخل. ما شاء الله وقت عادل. راهو تعدى كمل يعمل Coupe d'Afrique، راهو معناها من المغرب مشى موريتانيا. تحية للسادة وال staff. وخلاهم هما لا عزاء. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة وشيء طيب عادل زمون، مشكور برشا، مشكور وليد، يعطيك الصحة زياد عبد الناصر. هكا نوصل نهاية ال récap، بعد شوية يجيكم أحسن في شيء.